سلام يا جماعة. النهاردة عايزين نعمل الشوكليت بومب اللي هي الترند بقى اللي ماشي ده. بس انا ما لقيتش اللي هي اللي هم الدايرة اللي بيعملوها دي، بس انا لقيت الايج الكندر جوي دي بتدي برضو، ممكن هتدي نفس الطريقة، وهيبقى عندنا الشوكليت اللي احنا هنسيحها اهي. هنسيحها نحطها في الميكروويف 30 ثانية ونقلبها، او ممكن تعملي على حمام بخار مفيش مشكلة. وتبقى بالمنظر ده. وهنحط بقى الشوكليت على الايج اهي، هنحطها من كل حتة ونوزعها كويس كويس بحيث ما سيبش ولا مكان فاضي من الشوكليت اهي. تحطيها بحيث ان هي تبقى مليانة بالمنظر ده اهي. توزعي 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 كده بالمنظر ده. خلاص ايوه كده في كل حته، مسيبش ولا حته فاضيه. وهنعمل كده برضو للشل التانية. هنحطها بقى في التلاجة تقريبا ربع ساعة. بعد ما طلعناها هتبقى بالمنظر ده. خلاص هنطلعها بالراحة جدا. خلاص، ولو هي جمدت شوية بنحاول يعني نفرغ ما بين الجناب كده عشان تبقى كويسة. نيجي بقى نحط عندنا قطع مثلا مارشميلو، عايزة تحط انتي برضو ممكن قطع شوكولاتة ماشي تاني. عايزة تحطي لازم طبعا نحط بقى اللي هي الباودر بتاع الكاكاو. خلاص اي نوع انتي عايزاه. وبنيجي بقى نقفل الجزء التاني. طب هنقفل الجزء التاني ازاي؟ لازم نسيح او نسخن الاول طاسة، وهنحط الايج دي الناحية دي ايوه كده، بحيث ان هي تبقى تسيح شوية عشان تلزق، بس ما تسيحهاش خالص، حتة كده عشان تلزق. واي بقى فراغات او كده موجودة هنصرف فيها اهي. هنعمل هنجيب الشوكليت التانية السايحة اللي عندي، بس المهم ما تكونش سخنة، هي سايحة بس هتكون عشان ما تسيحليش الايج اللي عندي. هنقفل بيها الفراغات اللي موجودة اهي، نقفلها من كل حتة. خلاص لما اجي دلوقتي ازينها مش هتبان الحاجات دي، هتنشف بقى، هنسيبها تنشف. خلاص اهي قفلنا من كل النواحي. نيجي بقى الباقي اللي عندي هنحطه، نعمله زي ديكوريشن كده من فوق براحتك. برضو ممكن تستعملي اي لون شوكليت. برضو عايزة تستعملي برضو الشوكليت الوايت، انا عندي الشوكليت الوايت اهي. اهي هنحطها كده. هي برضو جمدت شوية عندي، بس يعني لو حابة تسيحيها تاني او انا مش مشكلة، انا هستعمل كده تحط حتت كده تعمل شكل مش مشكلة. ايوه حتت كده. خلاص نشيل بقى الطبق دون نحط واحد تاني. خلاص ونجيب بقى عندنا اللي هي النعناع او المنت او الحاجات اللي هي الكاندي. خلاص بس يكون المنت عشان بيدي طعم حلو مع الشوكليت لما تيجي تدوبيها مع مع الشوكليت اهي. بتكسريها وتحطيها كده من فوق، هيعمل شكل وهيدي طعم برضو حلو. خلاص اهي كده نحط في كل النواحي، وده هيبقى شكلها. انتي ممكن تحطي اي حاجة تانية، سبرينكل، اي حاجات تانية. بس بنيجي بقى بعد كده نحطها في المج، ونحط عليها اللبن يكون سخن زيادة عن السخن شوية، بيغلي. خلاص واول ما هنحطها هتفتح كده بالمنظر ده اهي. هنقلبها بقى عادي. يعني هي بيبقى طعمها فعلا حلو وبتبقى ظريفة وبتعجب الولاد برضو لما بيشوفوا الحاجات كده. الايج دي بتفتح وبتطلع المارشميلو والحاجات اللي فيها، فبتبقى لطيفة. وممكن تعملي كذا واحدة وتديها كهدية يعني. فإن شاء الله تجربوها وتعجبكم. وسلام.